السلام عليكم. هنتناول معا طريقة مختصرة لمعالجة بعض الآلام والأمراض عن طريق التدليك بالإصبع. بداية يجب أن نقرر قبل البدء أن هذا النوع من العلاج ليس بديلا أو منافسا للعلاجات الحديثة، ولكنه علاج مكمل للطب الحديث. وهذا النوع من العلاج يعتبر جزء مهم جدا من الطب الصيني، ولذا قبل أن نبدأ في التدريب العملي لهذا الكورس علينا أولا أن نتعرف على بعض الأسس المهمة في الطب الصيني التي تبنى عليها هذا النوع من العلاج عن طريق التدليك بالإصبع لبعض الأمراض وبعض الآلام. لنبدأ أولا بإيجاز عن المبادئ العامة للطب الصيني. منذ 3500 سنة قد حدد الصينيون أساس مهم للطب الصيني. هذا الأساس يفترض وجود طاقة حية داخل جسم الإنسان. كل جزء وكل ذرة من ذرات الجسم لها الطاقة الحية التي توجد بداخلها. هذه الطاقة تؤثر وتتأثر بما يحيط به. هذه الذرات أو الجزيئات تتجمع معا لتكون الأعضاء، وكل عضو من أعضاء الجسم له الطاقة الخاصة به ويحيط به مجال من الطاقة، وطاقة هذا العضو تتأثر وتؤثر بالأعضاء أو بجميع أعضاء الجسم الموجود. المبدأ الأساسي في الطب الصيني أن هذه الطاقة الحية تتركز بكثافة في مسارات يطلق عليها مسارات الطاقة، وهذا هو المصطلح الشائع مسارات الطاقة. ويوجد مصطلح آخر هو أنهر الطاقة، ذلك لتشبيه الطاقة كأنها المياه التي تنساب في النهر، ولكن المصطلح الشائع هو مسارات الطاقة. إذن يرتكز الطب الصيني على فكرة وجود طاقة حية داخل كل عضو وكل جزء من أجزاء الإنسان. هذه الطاقة تتركز بكثافة في مسارات تسمى مسارات الطاقة. هذه المسارات توجد عليها نقاط مهمة. هذه النقاط تعتبر محاور اتصال مسارات الطاقة المختلفة ببعضها البعض، كما أن هذه النقاط السطحية التي توجد على المسارات تتصل بالأعضاء الداخلية للجسم عن طريق قنوات سطحية وقنوات عميقة. ولذا فإذا استطعنا التأثير على هذه النقاط عن طريق التدليك بالإصبع أو بأي أداة أو عن طريق الوخز بالإبر، فإننا بذلك نستطيع أن نؤثر على الطاقة المنسابة داخل مسارات الطاقة. وقد حدد الصينيون أن هذه الطاقة طاقة حية متحولة باستمرار بين الزيادة والنقصان. ولقد صنفوا هذه الطاقة إلى صنفين: طاقة ذكر ين YIN، طاقة أنثى ين YIN. هذه طاقة زائدة. طاقة ذكر يانج YANG. هذه الطاقة في الحالة المنكمشة. إذن فكرة الطب الصيني
ترتكز على وجود طاقة حية. هذه الطاقة موجودة بجسم الإنسان بكل عضو، تتأثر وتؤثر على المجال الخارجي، وتتأثر أيضا بالطاقة الموجودة بالمحيط الخارجي. هذه الطاقة تتركز بكثافة عالية داخل مسارات يطلق عليها مسارات الطاقة. على هذه المسارات توجد نقاط مهمة. هذه النقاط تتصل مع الأعضاء الداخلية للجسم عن طريق قنوات. هذه القنوات قد تكون قنوات سطحية أو قنوات عميقة، كما أن هذه النقاط هي نقطة التقاء محاور الطاقة المختلفة. أهمية هذه النقاط هو أننا إذا استطعنا التأثير على هذه النقاط من خلال التدليك، من خلال الوغز بالإبر السنية، من خلال التدفئة، من خلال البرودة بأي شكل كان، فإننا بذلك نحدث تصحيح أو تغيير في الطاقة المنسابة داخل جسم الإنسان. هذه الطاقة تنقسم إلى نوعين: طاقة ين وطاقة يانج. طاقة ين أنثى، طاقة يانج طاقة ذكر. ومن المهم أن نوجز ونتعرف على مسارات الطاقة في الطب الصيني. دورة الطاقة في الطب الصيني تنقسم إلى دورتين: دورة طاقة كبرى ودورة طاقة صغرى. دورة الطاقة الكبرى تنحدر وتنساب فيها الطاقة بشكل مغلق. دورة الطاقة الكبرى عبارة عن 12 مسار للطاقة. ال 12 مسار مزدوج، بمعنى يوجد 12 مسار للطاقة بالجهة اليمنى و12 مسار مماثل له بالجهة اليسرى. هذه المسارات تنقسم إلى قسمين: 6 أقسام، 6 مسارات للطاقة تنحدر فيها الطاقة من أسفل إلى أعلى، وهذه مسارات الطاقة الين. 6 مسارات أخرى تتحرك فيها الطاقة من أعلى إلى أسفل، وهي طاقة يانج. مسارات الطاقة الين أو الأنثى وهي التي تتحكم في طاقة القلب، الكلية، غلاف القلب، الكبد، الرئة، الطحال، البنكرياس. مسارات الطاقة الذكر أو اليانج هي مرتبطة بما يسمى بالأعضاء العاملة: الأمعاء الدقيقة والأمعاء الغليظة والمثانة والمرارة والمعدة. إذن مسارات الطاقة مسارات كبرى عبارة عن 12 مسار مزدوج، بمعنى 12 مسار على الجهة اليمنى من الجسم يقابلها 12 مسار على الجهة اليسرى من الجسم. وهذه المسارات على جانبي الجسم مسارات متماثلة. من ال 12 مسار 6 ين و6 يانج. كانت توجد مسارات أخرى، مسارات للطاقة الصغرى، وهي مؤلفة من مسارين أحاديين في منتصف الجسم: مسار الحاضن ومسار الحاكم، أو المسار الذي يتحكم في الأعضاء التناسلية الذكرية، والمسار الذي يتحكم في الأعضاء التناسلية الأنثوية. كما حدد الصينيون بعض نقاط الطاقة التي توجد خارج هذه المسارات. إذن مسارات الطاقة مسارات كبرى
مسارات صغرى، نقاط خارج هذه المسارات. مسارات كبرى عبارة عن 12 مسار متماسك مزدوج، 12 مسار على الجهة اليمنى، 12 مسار على الجهة اليسرى. منهم 6 مسارات ين، 6 مسارات يانج. مسارات الين هي المسارات المرتبطة بالأعضاء الثمينة، وهي القلب والكلية وغلاف القلب والكبد والرئة والطحال والبنكرياس. مسارات يانج الذكر هي التي ترتبط بالأعضاء العاملة، الأمعاء الدقيقة والغليظة والمرارة والمعدة. دورات الطاقة الصغرى هي دور الطاقة أو المسار الحاضن والمسار الحاكم. الحاضن الذي يتحكم في الأعضاء التناسلية الأنثوية، أو ما يسمى بالأنثى السيد. مسار الحاكم الذي يتحكم في الأعضاء التناسلية الأنثوية الذكرية، أو ما يسمى بمسار الذكر السيد. كما توجد نقاط طاقة خارج هذه المسارات. إذن الطب الصيني يعتمد على وجود طاقة حية. هذه الطاقة توجد داخل جسم الإنسان، داخل كل عضو من أعضاء الجسم. هذه الطاقة تتأثر بالعوامل الداخلية داخل الجسم والعوامل الخارجية المحيطة بالجسم. هذه الطاقة تتركز بكثافة في مسارات للطاقة. هذه المسارات عبارة عن مسارات كبرى، 12 مسار مزدوج متماسك، 12 مسار في الناحية اليمنى أو الناحية اليسرى. مسارات صغرى في مسارات في وسط الجسم، أو في المسار الذكري والمسار الأنثوي، مسار الحاضن والمسار الحاكم. كما توجد نقاط طاقة خارج هذه المسارات. هذه المسارات عليها نقاط. هذه النقاط تعتبر نقط اتصال بين المحاور، بين المسارات المختلفة. هذه النقاط التي توجد على سطح الجلد ترتبط بالأعضاء الداخلية عن طريق قنوات سطحية أو عميقة. عن طريق التأثير على هذه النقاط يمكننا التغيير في مسارات الطاقة وإعادة التماثل لها. ولكن ما هو مفهوم الطب الصيني للمرض؟ لابد أن نعرف أولا قبل الوصول إلى الجزء العملي كيف يفسر الصينيون المرض. يفسر الصينيون المرض بأنه خلل في مسار الطاقة، أو خلل في الطاقة الحية التي توجد بداخل جسم الإنسان. هذا الخلل قد يكون خلل نوعي أو خلل كمي. خلل نوعي إذا زادت الطاقة أو إذا قلت. خلل كمي. خلل نوعي احنا قلنا في نوعين من الطاقة: طاقة ين، طاقة أنثى، وطاقة ذكر. إذا زادت الطاقة الين عن الطاقة اليانج أو العكس يصبح هناك خلل نوعي. هذا الخلل يؤدي إلى ظهور الآلام والأعراض. إذن تفسير المرض عند الصينيين هو خلل في الطاقة التي توجد بداخل جسم الإنسان. هذا الخلل قد يكون خلل نوعي أو خلل كمي. كما يفترض الصينيون أن الجسم له قوة يستطيع من خلالها أن يصحح أي خلل في الطاقة الداخلية، ولكن بشرط أن يحدث هذا الخلل ببطء ولا يتعدى إمكانيات الجسم. ولكن إذا كان هذا الخلل قوي وسريع يعجز الجسم عن التعامل والتكيف معه، فينشأ العرض أو المرض.
أو إذا حدث هذا الخلل ببطء ولكن لفترات طويلة يحدث تراكم في هذا الخلل، مما يؤدي إلى فشل القدرات الدفاعية للجسم لتعديل مسارات الطاقة وانضباطها، مما يؤدي إلى ظهور الأمراض. وتكون طريقة العلاج إذن عن طريق تعديل الطاقة أو إعادة التوازن للطاقة الداخلية للجسم عن طريق التأثير في النقاط المهمة التي توجد على مسارات الطاقة. إذا ما هي أسباب المرض أو الخلل الذي قد يصيب الطاقة الداخلية في الجسم مما يؤدي إلى ظهور الأعراض؟ أولا، هذه الطاقة التي توجد بداخل الجسم تتأثر بكل ما هو خارجي وكل ما هو داخلي. فمثلا الطقس يؤثر تأثيرا كبيرا على الطاقة الداخلية للجسم. فالطاقة الموجودة في الهواء في المناطق الباردة هي من النوع الين، مقارنة بالطاقة التي توجد في الجنوب المناطق الحارة وهي من نوع اليانج. إذن الطقس عامل مهم في التأثير على الطاقة بداخل جسم الإنسان. كما أن طريقة التنفس تؤدي إلى تأثير بالغ على الطاقة الداخلية للجسم، لأنه إذا حدث علل أو ضعف في التنفس يؤدي ذلك إلى نقص كمية الأكسجين اللازمة لعمل الخلايا، مما يؤدي إلى اضطراب في الطاقة الداخلية لهذه الخلايا، مما يؤدي إلى حدوث الأعراض والأمراض. كما أن الحالة النفسية والصفاء الذهني عامل مهم جدا في التأثير على الطاقة الداخلية للجسم، حيث أن الصفاء والهدوء يؤدي إلى اتزان الطاقة الداخلية للجسم، كما يؤدي إلى الاتزان بين الطاقة الداخلية والطاقة الخارجية للجسم. كما أن الركود وعدم الحركة يؤدي إلى ضعف الدورة الدموية ويؤدي إلى خلل في أعضاء الجسم، مما يؤدي إلى خلل في الطاقة الداخلية للجسم. إذن الطقس عامل مهم، التنفس عامل مهم، الحالة النفسية عامل مهم، قلة الحركة أو الركود عامل مهم، كذلك الصدمات الجسدية المباشرة تؤدي إلى خلل مباشر في الطاقة الداخلية للجسم. كما أن الصدمات النفسية أيضا تؤدي إلى نفس الخلل. عامل آخر يؤدي أو سبب آخر للأمراض في الطب الصيني هو الجراثيم، حيث أن الجراثيم تؤدي إلى خلل بالخلايا المختلفة بالجسم، خلل بالأعضاء المختلفة للجسم، يؤدي ذلك إلى خلل في الطاقة الداخلية لكل عضو، يؤدي ذلك إلى خلل في الطاقة الداخلية للجسم البشري، يؤدي ذلك إلى حدوث الأعراض والأمراض. أيضا التلوث كما الجراثيم. وهناك أيضا عامل مهم في الطب الصيني هو الأشكال والألوان، حيث يقال أن الانسجام الشخص مع الألوان المحيطة به تؤثر تأثيرا مباشرا على الطاقة الداخلية للجسم. كما أن الطعام من أهم مصادر الطاقة، وبالتالي من أهم الأسباب التي تؤدي إلى الخلل بالطاقة الداخلية للجسم. فقد يحدث خلل كمي إذا زادت كمية الطعام، مما يؤدي إلى حدوث السمنة، أو خلل نوعي، حيث يقسم الصينيون الطعام إلى أطعمة تحتوي على طاقة ذكرية، وأخرى تحتوي على طاقة
أنثوية. فمن الأطعمة التي تحتوي على طاقة ذكرية الملح والبيض واللحوم والأسماك ومشتقات الحليب. ومن أهم الأطعمة التي تحتوي على الطاقة الأنثوية طاقة الين هي الكحول، السكر، الزيت، الفاكهة، الخضروات والمخدرات. إذن الإسراف في تناول الأطعمة الأنثوية يؤدي إلى خلل نوعي في الطاقة، والإسراف في تناول الأطعمة الذكرية كاللحم والبيض والسمك يؤدي إلى خلل نوعي في الطاقة. أسباب الأمراض كما يحددها السنيون الطقس، طريقة التنفس، الحالة النفسية، الصدمات الجسدية، الصدمات النفسية، الجراثيم، التلوث، الأشكال والألوان المحيطة بالفرد، الطعام، حيث يؤدي إلى خلل إما نوعي أو خلل كمي. من المهم أن نعلم أن الأطعمة بها طاقة أنثوية وطاقة ذكرية. هناك الأطعمة التي تحتوي على الطاقة الذكرية هي الملح والبيض واللحوم والأسماك ومشتقات الحليب، بها طاقة ذكرية أكبر. أما الأنثوية فهي الكحول والسكر والزيت والفاكهة والخضروات. إذن طبعا لهذه المفاهيم فإننا ندرك أهمية التنفس وتعليم طرق التنفس وممارسة النشاط والهدوء الداخلي والهدوء الخارجي للجسم، والابتعاد عن أماكن التلوث وأماكن الجراثيم، وأهمية الأكل والتوازن في الأكل، وخصوصا بين المأكولات الذكرية والمأكولات الأنثوية. إذا جمعنا كل هذه المعطيات فإننا نؤسس إلى علم توازن الطاقة، وهو ما يسميه البعض نظام الميكروبيوتيك. إذن لنلخص سريعا ما سبق. العلاج عن طريق التدليك بالإصبع أو الوغز بالإبرة السودية هو نوع مهم من أنواع العلاجات البديلة أو العلاجات التكميلية، وهو أحد أهم أنواع الطب الصيني القديم. هذا النوع من الطب ليس بديلا للطب الحديث وليس منافسا له، ولكنه مكمل له. الفكرة التي يرتكز عليها الطب الصيني ترتكز على وجود طاقة. هذه الطاقة توجد بجسم الإنسان وتوجد بكل ما يحيط بالإنسان من الموجودات. الطاقة التي توجد بجسم الإنسان تتأثر بعوامل داخلية داخل الجسم وعوامل خارجية في الكون المحيط بالإنسان. هذه الطاقة تتحرك بكثافة في مسارات. هذه المسارات تنقسم إلى مسارات دورة طاقة كبرى، دورة طاقة صغرى، ونقاط خارج هذه المسارات. دورة الطاقة الكبرى عبارة عن 12 مسار مزدوج، 12 مسار على الناحية اليمنى من الجسم و12 مسار على الناحية اليسرى من الجسم. دورة الطاقة الصغرى عبارة عن مسار طاقة وسطي وهادي هو الحاكم والحاضن. الحاضن بالنسبة للأنثى، الأنثى السيد أو الجهاز التناسلي الأنثوي، الحاكم الجهاز التناسلي الذكري. كما توجد نقاط خارج هذه المسارات. فكرة المرض عند الصينيين حدوث خلل في هذه الطاقة، إما نتيجة لسبب داخلي أو سبب خارجي. إذن طالما أن المرض ناتج عن حدوث خلل، إذن فالعلاج هو إصلاح هذا الخلل.
يتم إصلاح هذا الخلل عن طريق التدخل المباشر من خلال هذه النقاط التي توجد على مسارات الطاقة. هذه النقاط هي نقاط التقاء محاور بين المسارات المختلفة، كما أنها ترتبط بالأعضاء الداخلية للجسم عن طريق قنوات سطحية وقنوات عميقة. أسباب الأمراض عند الصينيين تنقسم إلى أسباب متعددة. الطقس يؤثر، الطقس البارد طاقة أنثوية، الطقس الدافئ طاقة ذكرية، طريقة التنفس، الحالة النفسية للجسم والسلام الداخلي، الركود وقلة الحركة، الصدمات النفسية والصدمات الجسدية، الجراثيم والتلوث، الأشكال والألوان المحيطة بالجسم، الطعام، طعام يحمل طاقة، هذه الطاقة قد تكون طاقة ذكرية أو طاقة أنثوية. إذا كل هذه الأسس لو جمعناها، أهمية التنفس والهواء الداخلي وممارسة النشاط الرياضي وتصحيح الخلل في مسارات الطاقة، كل هذه أسس ونوعية الأكل كل تؤسس لعلم توازن الطاقة أو ما يدعى بالماكروبيوتيك. ننتقل إذن إلى جزء مهم، وهو نقاط المهمة الموجودة على المسارات، لأن هذه النقاط هي المدخل العملي للعلاج. أولا بديهي أن نسأل كيف يمكن تحديد هذه النقاط؟ توجد عدة طرق لتحديد هذه النقاط، ولكن سوف نركز على الوصف التشريحي لكل نقطة. إذن سوف نحدد هذه النقاط عن طريق الوصف التشريحي لكل نقطة، وسنؤجل ذلك الوصف التشريحي في الجزء العملي. سوف نذكر تفصيليا تشريح كل نقطة مع كل مرض. ثانيا، كثيرا ما تتميز هذه النقاط بوجود بعض الآلام، وقد يساعدنا الألم على هذه النقطة في تدقيق تحديد مكان هذه النقطة. يوجد بعض الأجهزة الإلكترونية تستعمل في تحديد هذه النقاط. هذه الأجهزة إما أجهزة رقمية أو أجهزة صوتية تعطي رقم أعلى أو تعطي صوت أعلى، ولكننا سوف نستخدم هنا الوصف التشريحي. إذن سوف نحدد مكان النقطة عن طريق الوصف التشريحي، وسوف نؤجل الوصف التشريحي لكل نقطة عند بداية الجزء العام. طيب، استطعنا تحديد النقطة المناسبة للعلاج. كيف يمكن تفعيل هذه النقطة؟ سوف نفعل هذه النقطة بالتدليك. ما هي الأداة التي نستخدمها للتدليك؟ قد نستخدم الإصبع في التدليك، قد نستخدم إذا كانت هذه النقطة في مكان ضيق قد نستخدم بعض الأدوات المدببة كبعض ساق ريشة الرسم المصنوع من العظم، أو مفتاح السيارة المصنوع من المعدن. إذن أداة التدليك هي إما الإصبع أو أي جزء مدبب بحيث لا يؤذي المريض حسب مكان النقطة. إذا كان مكان النقطة يسمح باستخدام الإصبع يتم التدليك بالإصبع. إذا كان المكان دقيق أو النقطة في مكان دقيق أو محصور يتم التدليك برأس ريشة الرسم المدببة المصنوعة من العظم. في بعض الحالات يفضل بعض التسخين عن طريق وضع قطعة مبللة بالماء الساخن من القماش. إذن النقط الموجودة على مسارات الطاقة، أولا
مهم أن نحدد موقع هذه النقطة عن طريق الوصف التشريحي. توجد بعض الأجهزة الإلكترونية التي الباحث الإلكتروني الضوئي والباحث الإلكتروني الرقمي، ولكننا سوف نستخدم الأفضل والأسهل والأشهر هو الوصف التشريحي. أداة التدليك عن طريق الإصبع أو أي شيء مدبب إذا كانت هذه النقطة بحيز ضيق. مثال رأس ريشة الرسم المصنوعة من العظم. طب ما هي طريقة التدليك؟ قد يكون التدليك مع عقارب الساعة، وقد يكون التدليك عكس عقارب الساعة، مع عقارب الساعة أو عكس عقارب الساعة. ولكن لابد أن تكون حركة التدليك حركة دائرية. تدليك في حركات، تدليك في حركة دائرية، وألا يبارح الإصبع مكان النقطة حتى لا يصبح التدليك بجوار، لا يبارح التدليك مكان النقطة حتى لا يصبح التدليك بجوار النقطة وليس عن النقطة. الإصبع أو الأداة التي نستخدمها في التدليك نضعها على النقطة ثم ندلك إما في اتجاه عقارب الساعة أو عكس اتجاه عقارب الساعة. يكون التدليك لمدة 4 إلى 10 دورات في اتجاه عقارب الساعة أو عكس اتجاه عقارب الساعة، ثم نوقف التدليك لمدة 4 إلى 5 ثواني، ثم نعاود التدليك مرة أخرى. إذن التدليك في اتجاه عقارب الساعة عكس عقارب الساعة لمدة 4 إلى 5 إلى 10 دورات، ثم فاصل لمدة 4 ثواني ثم نكمل. إذن أداة التدليك الإصبع أو أي شيء مدبب. طريقة التدليك هي حركة دائرية، يتم وضع الإصبع أو أداة التدليك على النقطة مباشرة، لا نرفعها عن النقطة مباشرة، ندلك في اتجاه عقارب الساعة أو عكس اتجاه عقارب الساعة لمدة 15 دورات، ثم فاصل 4 ل 5 ثواني ثم نستمر، وهكذا. يتم التدليك النقطة باستخدام ضغط قوي، ولكن لا نصل إلى حد الألم. وإذا خف الألم وكلما تحسنت الحالة نستطيع أن نزيد الضغط. ملاحظة هامة: يجب الالتزام الدقيق باتجاه التدليك. إذا قلنا أن هذه النقطة يتم فيها التدليك في اتجاه عقارب الساعة، فمن الأفضل أن يكون التدليك في اتجاه عقارب الساعة. ولكن إذا حدث وقام المدلك بالتدليك عكس اتجاه عقارب الساعة فقد نحصل على نتيجة، ولكنها عادة ما تكون أضعف من النتيجة إذا اتبعنا الطريقة الصحيحة في التدليك. مدة التدليك تختلف باختلاف الأمراض. فمثلا إذا كنا نستخدم التدليك لعرض طارئ مثل الإسهال، فإننا نستطيع أن ندلك في اليوم الواحد مرة أو مرتين عند وجود الإسهال، ثم بعد ذلك ستوب. نفرض أن وجود إمساك مزمن، فإن التدليك
مرة أو مرتين يوميا لمدة عدة أسابيع. ولكن إذا كنا نستخدم التدليك للعناية بالبشرة أو لتساقط الشعر أو الضعف العام في الطاقة، فإن ذلك يستلزم استمرار التدليك مرة أو مرتين يوميا لشهور عدة. ما هي جهة التدليك؟ هنقوم بالتدليك على النقاط التي توجد على الناحية اليمنى ولا الناحية اليسرى. سوف يتم ذكر ذلك مع كل مرض على حدة، ولكن عادة عندما يكون الألم في الناحية اليسرى يتم التدليك في الناحية اليمنى والعكس. ولكن لكل مرض اتجاه معين سنذكره فيما بعد عند تناول هذه الأمراض. وعادة إذا كنا من يحبون الاطلاع، في الطب الصيني توجد نقاط عديدة لمعالجة نفس المرض أو العرض، ولكننا سنركز في المحاضرات العملي على أشهر هذه النقاط وأقوى هذه النقاط. وقت التدليك، هل يوجد وقت معين للتدليك؟ يعني عادة لا يوجد وقت معين للتدليك، ولكن يستحسن أن يكون التدليك في ظروف مهيئة ومناسبة. يعني إذا كنت أنا أعمل جلسة تدليك لتخفيف الآلام بالجسم، فيجب أن يكون المكان المعد سالفا للعلاج، مكان مريح نفسيا للمريض، مكان مهيأ فيه تناسق للألوان، بعيد عن الضوضاء، مكان مريح نفسيا وجسديا للمريض. يذكر البعض أنه من المفضل أن تكون جلسات التدليك أثناء النهار وأثناء الطقس الجميل، لأن الحالة النفسية للمريض تؤثر على نتيجة العلاج. ولكن لا يوجد وقت مفضل للعلاج، ولكن المهم هو أن يكون المكان مهيأ لراحة المريض نفسيا وجسديا، لأننا ذكرنا أن الطاقة الخارجية للأشياء تؤثر سلبا وإيجابا على الطاقة الداخلية للجسم، كما أن ترتيب الأماكن وتناسق ألوانها يؤدي إلى هدوء نفسي وإلى انضباط في مسارات الطاقة في الجسم. بعض الناس يفضلون استخدام الفايبريتور لتنبيه هذه النقاط، ولا بأس في استخدام الفايبريتور في تنبيه هذه النقاط. مبدأ عمل النقاط أن يحدث خلل في مسارات الطاقة، فيصبح الطاقة التي تسير في المسار X أعلى من الطاقة التي تسير في المسار Z أعلى من الطبيعي. فعند التعامل مع نقطة تربط المحورين يوجد فرق في الطاقة بينهم، تنسب الطاقة بنظرية الأواني المستطرقة من الأعلى إلى الأقل في نسبة الطاقة وفي كثافة الطاقة، فيعود مرة أخرى الاتزان إلى الطاقة الداخلية للجسم. لا توجد محاذير معينة للتدليك والعلاج بالتدليك، باستثناء أنه يجب الابتعاد عن استخدام النقاط في الحوامل، وسوف نذكر ذلك لاحقا. طيب، هو احنا هنحاول
نختم المحاضرة النهاردة، وإن شاء الله نبدأ وقت تاني في المحاضرات العملي. ولو في أي أسئلة ممكن تتبعت على الميل بتاع المركز. السلام عليكم.